السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم الوصفة مختلفة شوي عن الوصفات اللي قبل. شفت فيديو عن طريقة لتحضير بوب كورن الكراميل بالبيت، طريقة مختصرة وغريبة شوي، فقلت عبالي جربها وشارككم التجربة كمان. وبعد ما تخلصوا الفيديو اكتبوا لي بالتعليقات شو رأيكم بهيك أنواع فيديوهات وإذا عبالكم تشوفوها أكتر بالقناة، واكتبوا لي اقتراحاتكم إذا عبالكم جرب شي وأعطيكم رأيي فيه. للمكونات بيلزم لنا 14 حبة بونبون كراميل أو التوفي. بدنا نشيل عنه التغليفة، ولازم يكون كلياته كراميل، يعني بيكون مكتوب على الكيس اللي انتو عم تجيبوا منه إذا كلياته كراميل أو محشي من جوا كاكاو أو أي حشوات تانية. ما تكتروا أكتر من هيك كمية بالنسبة لحبوب الذرة، لأن أنا جربت أكتر من هيك بتصير بتعذب أكتر وبيطلع فيها سلبيات أكتر للوصفة. هلأ منحط عليهم زيت نباتي، وبدنا نحطهم على نار متوسطة لحتى يبلشوا ياخدوا حرارة. ما بدنا إياهم يدوبوا بالكامل، بس مجرد ما ياخدوا شوية حرارة بنصير منضيف عليهم حبوب الذرة. الزيت النباتي أساسي بهيدا الوصفة، وأبدا ما بتنفع الزبدة. جربتها بالزبدة وبتحترق، ما بتزبط أبدا أبدا، فالزيت هون أساسي ولازم يكون واضح بالكمية. منضيف عليهم هلأ نصف كوب حبوب الذرة أو البوب كورن مع رشة ملح، ومنغطي عليهم بعد ما نخلطهم، نتركهم على نار هادية حتى تبلش تفرقع عنا الحبات. الفرق بهيدي الوصفة عن الوصفات التقليدية للبوب كورن إنها بتاخد وقت أكتر على نار هادية، يعني ما دغري حتلاقوا عندكم الحبات بلشوا يفرقعوا، بيطولوا شوي. وكمان هن وعم ينحطوا على النار لازم تشيلوا شوية الغطا وترجعوا تحركوها حتى ما يركد الكراميل من تحت وينلدع. وحتى كمان هي عم تفرقع الحبات صرت تشيل الغطا شوي على جنب، فوت الملعقة عامل تحريكة كتير خفيفة حتى ما يلدع من تحت. بس مجرد ما بلشوا يفرقعوا بتلاقوهم كلهم صاروا عم يجهزوا مع بعضهم بوقت سريع. يعني كسهولة تعتبر هالوصفة كتير كتير سهلة، بس بدها تفاصيل صغيرة حتى تجنبنا انهم ينحرقوا، لانه مثل ما شايفين البوب كورن بفرقع لفوق والكراميل بيضل مركد شوي من تحت، فنحن لازم هيك شوي نفوت الملعقة ونحرك شوي صغيرة. كرمال هيك ما بتنفع هالوصفة بطنجرة كبيرة وكمية كتير كبيرة، بتنفع لهيك كميات حتى كمية الكراميل ما تلدع عنا وتكون على القد. اول ما حسينا انه كل الحبات فرقعوا بيضلهم كم حبة ما تفرقعوا، بس أكيد أزبط مما أنه ينلدع عنا كل الكمية، منمدهم مباشرة على ورقة زبدة، لأنه هلأ بده يرجع يجمد الكراميل ويصير صعب إذا حطيتوه هيك كله كتلة فوق بعضه. هيدي المقلاية اللي اشتغلت فيها شايفين من تحت طبيعي يكون هيدا اللون، هيك طبيعي، بس أكتر من هيك حيصير مثل حرق، فطبيعي يكون عنا لدعة صغيرة ما تتفاجئوا منها. وبنتركن هيك ممدودين حتى ينشفوا بالكامل ويصير سهل إنهم ينفصلوا عن بعضهم. وهلأ بعد ما بردوا بصيروا جاهزين للتقديم. تفصلون هيك بإيديكن، حتى خلوا هيك شوية قطع كبيرة بيكونوا كتير حلوين بس يكونوا ملزقين ببعضهم، ودغري بصيروا جاهزين للتقديم. عندهم قرشة كتير حلوة وطعمهم لذيذ. ورأيي بهيدي الوصفة إنها عن جد وصفة كتير سهلة وأنا حبيتها، يعني بعيدة حسيتها طريقة مختصرة حتى نعمل بوب كورن كراميل، وحتى الطعم كتير كتير لذيذة بتطلع. بس أهم شي ننتبه على التفاصيل، ما تستخدموا كمية كراميل أكتر لنصف كوب من حبوب الذرة أكتر من اللي استخدمتها بالفيديو، لأنه ما بتزبط وأنا جربتها بتصير كتير صعبة. وما تستخدموا زبدة بهيدي الوصفة، وإن شاء الله بتزبط معكم وبتعجبكم كتير. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. صحتين وهنا.